السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم مربع على شكل لمبة. بيفكرنا طبعا بأيام زمان لما كان دايما في المناسبات نركب فرع زينة على شكل اللمبة البلحة أو اللمبة الدائرية لأي مناسبة أو أي موسم، سواء في رمضان أو رأس السنة أو أي احتفال بيكون عندنا. ربنا يجعل أيامنا كلها خير وسعادة يا رب إن شاء الله. اللهم إني أسألك خير ما في هذه الأيام وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الأيام وشر ما بعدها يا رب العالمين. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. صراحه بيفكرني بايام زمان وحباه جدا، واتمنى كمان ان هو ينول اعجابكم انتوا كمان. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نكون ايه من مربعنا النهارده؟ نقدر نكون بطانيه بيبي جميله وسهله. نقدر نعمل منها مفرش للسرير، تقدري تدخليه مفرش للسفره، تقدري كمان تعملي منه اي حاجه بندخل فيها مربعات ونشبكها مع بعضها. زي ما احنا شايفين الجزء الداخلي اللي هو شكل اللمبه بتستخدمي فيه بقايا الخيوط، بتستخدمي مجموعه كبيره من الالوان المتوفره عندك. احنا عارفين طبعا ان فرع الزينه كان بيبقى متوفر فيه الوان كتير جدا، الاصفر والاحمر والاخضر والازرق، واي لون طبعا متوفر عندنا نقدر نعمل منه ايه اللون الداخلي لللمبه. اما بقيه المربع كله اللي هو بيكون عباره عن مربع اعمده، بيكون هو لون واحد بس اللي هو بيكون اللون الاساسي للمفرش او البطانيه. هنستخدم النهارده خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم، لكن على حسب الشغل اللي بتشتغليه. طبعا لو بتشتغلي مفرش للسفره بتستخدمي الخيوط الخاصه بمفارش السفره، لو بتشتغلي مفرش سرير بتستخدمي الخيوط الخاصه بمفارش السرير، وهكذا. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم هنستخدم احمر وابيض واللون الاسود. هنخلي بس ايه الالوان كده، لا هي كده ترتيبها صح. الاسود بيكون اللي هو الجزء طبعا اللي هو خاص بالجزء الدواية بتاعة اللمبة، واللون الاحمر او اي لون طبعا زي ما اتفقنا مع بعض بنستخدمه لللمبة نفسها، واللون الابيض هستخدمه هو القاعدة الخاصة بالمفرش. طريقة تشبيك الوحدة النهاردة بيكون بالخيط والابرة او عن طريق غرزة المنزلقة، ولو كمان حابين التشبيك بغرزة الحشو بردك ممكن نشبك بغرزة الحشو. بس في بنات كتير وانا منهم ما بحبش اشبك بغرزة الحشو في بعض الوحدات. بحبها تكون متساوية من هنا، يعني من فوق بشكل ايه مسطح، ما يكونش فيها اي بروز، وخصوصا لو هي بطانية بيبي بنكون حابين ان هي تكون حاجة ناعمة كده ولطيفة على البيبي. هقول بسم الله الرحمن الرحيم. لكن طبعا في بنات كتير وفي وحدات بيكون لازم مخصوص نشبكها بغرزة الحشو، لكن مش وحدتنا النهاردة، مش شرط. يعني ممكن الحشو فيها لكن مش شرط انك تشبكي بيها. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وابتدي على 2 من الأصابع أكون دائرة سحرية. هلف في ايدي الناحية التانية، بيكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبكون فوق التانية اسحبها من تحت الأولى والف في ايدي واخرج الخيط من على ايديا واحدة واحدة. اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط البدايه بحافظ عليه يقفل لي دائره سحريه في النهايه، لكن طرف الخيط المتصل بالشله برفعه على ايديا وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره قبل ما نقفلها. طيب ازاي اقفلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها بسم الله. كده ارتفعت السلسله. السلسله بتكون هي زي ما بتقفل الدائره السحريه، بردك العامل التاني ليها ان هي بتكون الارتفاع الخاص بالغرزه الاولى وهي غرزه الحشو. طيب لو بشتغل غرزه اطول من ارتفاع غرزه الحشو هزود السلاسل الباقيالي. يعني انا مثلا لو بشتغل نصف عمود وارتفاعها سلسلتين هعتبر ان انا ارتفعت سلسله وبزود واحده بس كمان عليها. طيب لو بشتغل عمود بلفه بيكون ارتفاعي 3 سلاسل، بكمل 2 على السلسله دي، وهكذا. كل ما ارتفعت عدد الغرز بتاعتي او السلاسل الغرزه بتاعتي بزودهم على الغرزه دي وبتكون المكمله ليهم. داخل الدائره السحريه بدخل اشتغل 8 غرزه حشو. ازاي بشتغل غرزه الحشو؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط وبخرج منه. 1 2 3 4 5 6 7 8. خلصنا ال8 غرز. بمسك بقى خيط البداية بشده، بقفل منتصف الدائرة زي ما احنا شايفين. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ 3 غرز الاولى. بس قبل ما نروح طبعا نشتغل بدخل فوق اول غرزة اشتغلتها واخلي كمان معايا خيط البداية، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. فوق نفس الفراغ اللي انا واقفه عنده وغرزتين كمان بعد منهم هشتغل فوق ال3 غرز الاولى، كل واحده فيهم بشتغل فوقيها 2 حشو. هرتفع سلسله وفي نفس الفراغ اللي انا واقفه عنده بدخل اشتغل 2 حشو كده، 1 2 واللي بعدها كمان رقم 2
1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 واللي بعدها رقم 3 1 2 بالشكل دوت. اول 3 غرز اشتغلنا فوق كل واحده فيهم مرتين. طيب الغرزه اللي جايه هشتغل فيها مرتين بردك، بس هشتغلهم بطريقه معينه. هشتغل اول غرزه فيهم نصف عمود، وتاني غرزه في نفس الفراغ هتكون عمود بلفه. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا حلقتين، هدخل الفراغ اللي جاي هلف الخيط واسحب واخرج، عندي على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج بين التلاته 1 2 3. في نفس الفراغ هو بشتغل عمود بلفه. بنشتغل العمود بلفه ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى معايا حلقتين، في نفس الفراغ بدخل الف الخيط واسحب واخرج، معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقى حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. الغرزه اللي جايه بتكون فيها بردك 2 بشتغل فيها مرتين بس عكس دي. يعني انا اشتغلت هنا نصف عمود عمود، لا المره الجايه بقى هيكون عمود بلفه وبعدين النصف عمود. ال3 غرز اللي جايين بشتغل عليهم 2 حشو كده، 1 اشتغل فيها 2 حشو، 1 كمان مرة 2، والغرزة اللي جاية اهي 1 كمان مرة 2، الغرزة اللي بعدها والأخيرة 1 كمان مرة 2. بروح فوق أول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي هرتفع بردك غرزة حشو سلسلة يعني، واشتغل اول 7 فراغات فوقيهم 7 غرزة حشو، واول فراغ بيقابلنا بيكون هو الفراغ اللي انا واقفة فوقيه. يبقى 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلنا 7 غرزة حشو هشتغل في الغرزة اللي جاية مرتين، هشتغل نصف عمود عمود، نصف عمود الفراغ اللي جاي اهو، وكمان في نفس الفراغ هو عمود بلفة. طيب الفراغ اللي جاي بردك بشتغل فيه مرتين وبيكون عمود بلفة ثم نصف عمود، 1 عمود بعد كده 1 نصف عمود، ارجع اشتغل 7 غرزة حشو على 7 فراغات متبقيين عندي من تحت كده، 1 2. طبعا خيط البداية بيتنه يلف معايا لغاية ما ينتهي خالص، 3 4 5 6 7. في نهاية السطر بروح لأول غرزة اشتغلتها، دي أول غرزة اهي، بقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي برتفع سلسلة وبشتغل أول فراغ فوقيه 2 حشو، 1 وفي نفس الفراغ كمان 2، أرجع 7 فراغات بشتغل على كل واحد منهم واحدة حشو كده، 1 2 3 4 5 6 7. الفراغ اللي جاي بشتغل عليه نصف عمود وعمود بلفة، يعني مرتين في فراغ واحد، بس مرة بتكون نصف عمود ثم الثانية بتكون عمود بلفة، 1 هاف دبل كروشيه و1 دبل كروشيه. الغرزة اللي جاية فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 دبل كروشيه كده، 1 2. الغرزة اللي جاية بتكون عمود بلفة ثم نصف عمود، عمود بلفة ونصف عمود، 7 غرزة حشو على 7 فراغات جايين، 1 2 3 4 5 6 7.
طيب شايفين بقى المكان اللي هو انا كنت بقفل فيه تحت ده ما بنشتغلش فيه، بس المرة دي انا هشتغل فيه ايه يا بنات؟ هشتغل فيه 2 غرزة حشو، او في اخر غرزة من ال7 بشغل فيهم كمان 2 غرزة حشو، يعني اخر واحدة من ال7 هشغل فيها 2 حشو. خلاص يا بنات، هروح بقى هنا فوق الغرزة الاولى واقفل بغرزة منزلقة، هسحب بقى اللون الاحمر ده. وفي المرحلة دي طبعا تقدري ايه، بقفله كده بالشكل ده واسحبه وابتدي اقص. في المرحله دي بعد بعد المكان من المكان اللي انا قفلت فيه، بس هجيب بقى اللون ايه الابيض وابتدي اضيفه. بعمل عقدة بداية، بس المهم بعمل بس حلقة على الهواء. هعد الغرزة اللي انا قفلت فيها اهي، شايفينها؟ بعد 1 2 وفي رقم 3 هدخل هسحب بقى اللون الابيض. بسم الله الرحمن الرحيم. في نفس المكان اللي انا واقفة عنده هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3. الخيط طبعا بداية الابيض اللي اضفته واخليه معايا في الخلف. الخيط الاحمر انا طبعا ببتدي اقصه في المرحلة دي، وبعد كده ايه هبتدي انضفه بإبرة التنظيف. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هكون كمان عمود وسلسلتين و2 عمود، وبعتبر دي زاوية. 1 يبقى كده 1 2 عمود، 1 2 سلسلة، كمان مرة في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2. زي ما احنا شايفين كده كونت معاكم اول زاوية. بعد كده الغرزة اللي جاية هشتغل فيها غرزة نصف عمود واحدة، وهشتغل 4 غرز حشو على 4 فراغات اللي جايين. 1 2 3 4. بعد كده هشتغل نصف عمود، وابتدي في الفراغ اللي جاي اكون زاوية تانية مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2 1 2 سلسلة، وكمان مرة 2 عمود بلفة. 1 2. ال4 فراغات اللي جايين بيكونوا 4 غرزة حشو. 1 2 3 4. الغرزة اللي جاية بتكون زاوية، يعني 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة. 1 2 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ. 1 2. الفراغ اللي جاي نصف عمود. ال4 فراغات اللي جايين بتكون غرز حشو. 1 2 3 4. الغرزة اللي جاية نصف عمود. الغرزة اللي جاية بتكون زاوية، يعني 2 عمود 1 في نفس الفراغ 2 2 سلسلة، كمان مرة 1. ودلوقتي بصوا بقى اللي فاضل معانا ايه، فراغ 2، وهنا كنا سايبين 2 يبقوا 4. ال4 فراغات دول انا مش هشتغلهم باللون الابيض، هبتدي بقى في المرحلة دي اطعمهم باللون الاسود اللي هو لون الجزء اللي بيكون سلك اللمبة. هجيب اللون الجديد، سيبه دلوقتي بس ايه ثانية. هبتدي اشتغل ايه العمود اللي جاي بلف الخيط، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين واخلي ايه الحلقتين الباقيين على الابرة. اجيب بقى اللون الاسود، بقفل عقدة بداية، اسحب الحلقة باللون الاسود من الحلقتين الباقيين من العمود، وبخلي معايا الخيوط كلها، سواء انا طبعا بقية الخيط الاحمر بعد ما قصيت بعد ما هقصه طبعا، واخلي معايا الابيض والاسود اللي انا ايه لسه سحباه. هدخل بقى في ال4 غرز دول اللي باقيين. انا عندي كده دي هي فين بس اهي،
فتحتها اشتغل ايه 1 2. مكان اللي في المنتصف مش هشتغل فيها يا بنات، اللي انا طبعا قافله فيه بمنزلقه. دي الغرزه اللي بعدها 3. هدخل اسحب الخيط واخرج 4. هسيب الاسود تاني وهسحب اللون الابيض ايه مره جديده من الحلقتين الباقيين عندي من غرزه الحشو. الاسود طبعا بسيب منه 10 سنتي وببتدي اقص، وبإبرة التنظيف ببتدي ايه انضف. 1 2. دي تالت سلسله اهي، بدخل بغرزة منزلقة وبكده بقفل ايه السطر دوت. وبالشكل ده خلاص احنا كده اسسنا الجزء بقى الخاص بالمربع. ابتدي بعد كده بقى اكون مربع الاعمده بتاعي بشكل طبيعي جدا، اني بشتغل فوق الغرز كلها اعمده، وفوق السلسلتين بشتغل زاويه جديده مكونه من 2 عمود 2 سلسله 2 عمود في نفس الفراغ فوق السلسلتين. انا هنا فوق العمود اللي هو 3 سلاسل تحت 1 2 3، وبعتبر اشتغلت عمود فوق العمود اروح للعمود التاني اهو في الزاويه اللي تحت بشتغل عمود زيه فوقيه. هنا هيقابلني سلسلتين بكون زاويه جديده مكونه من 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. 1 2 1 2 سلسله وفي نفس الفراغ تاني 1 2. فوق الغرز كلها اعمده لغايه ما اوصل للسلسلتين، عمود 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 عمود. خلاص انا ما بشتغلش غير اعمده، ما عنديش اي مكان مختلف عن التاني. ارتفاعي كله 1 يا بنات. وصلنا للزاوية اللي فوق السلسلتين، بردك بكرر 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود 1 2 1 2 سلسلة وفي نفس الفراغ هو 1 2، ولغاية ما بوصل لنهاية السطر في كل فراغ بيقابلني بشتغل عمود بلفة. فوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود لغاية ما بوصل للنهاية. حتى كمان الاربع غرز اللي باللون الاسود هم بردك بشتغلهم باللون الابيض كلهم اعمدة. بكمل السطر كله وارجع لكم نشوف السطر الجديد مع بعض ونشوف شكل ايه الوحدة بتاعتنا هتكون ايه. رجعت لكم تاني وبكده نكون خلاص كونا مربع الاعمده الخاص بوحدتنا النهارده. المرحله اللي جايه ببتدي بقى اشتغل سطر سطرين زي ما انتوا حابين طول او حجم المربع. بنشتغله بنفس طريقه السطر اللي فات، اني بشتغل فوق كل عمود عمود زيه، وفوق سلسلتين بس بشتغل زاويه مكونه من 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه. في تالت سلسله ارتفاع بنقفل بغرزه منزلقه وبارتفاع في نفس المكان اللي انا واقفه فيه 1 2 3 سلسله، وفوق كل عمود بيقابلني بشتغل عمود زيه. في السلسلتين اللي في الزاويه بشتغل 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه. وزي ما قلت لكم بنرتفع عدد السطور اللي احنا حابين، يعني انا مثلا كونت هنا سطرين ممكن نكون 3 4 زي ما انتوا حابين. الزاويه فوق السلسلتين بس بشتغل 1 2 عمود 1 2 سلسله كمان مره في نفس الفراغ 1 2 عمود، وببتدي بقى اشتغل فوق كل عمود يقابلني لغايه ما اوصل للسلسلتين اللي بعدهم عمود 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 لغايه ما بوصل لمكان الزاويه عفوا بالشكل ده اهو. وبشتغل في الزاويه 2 عمود 2 سلسله 2 عمود بلفه. وزي ما قلت لكم نقدر نكون السطر اللي احنا بس بنكونه دوت، وممكن كمان نكون سطر تاني بعد منه، بس المهم ان يكون عدد السطور في كل الوحدات 1. دي كانت وحدتي النهارده، بكمل المربع بنفس الطريقه ومش محتاجين خلاص ان احنا نكرر او يكون في تكرار لشرح مربع الاعمده، لان احنا اشتغلنا كتير مع بعض وخلاص وضحنا الفكره كمان في فيديوهنا النهارده. اتمنى ان تكون وحده سهله وبسيطه وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في افكار جديده من وكمان فعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.